بعد ايش نحكي؟ كله ما جوابنا بعد والله الطين ما نقدر، يتقشمون علينا يجيبون حجار كله تك وتك. شوف ايش قد لابس. حتى القوات الأمنية الموجودة في السيطرات كانت تتعامل مع النازحين تعامل غير لائق، ولاحظنا أكثر من جهة كانت يعني تتعامل وياهم أنه تنزلهم بالسيطرة، تخليهم لساعات ينتظرون.